اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة، ولزوال النعم تمنت. اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة، وأبطل أثرها. اللهم ابطل أثرها. اللهم رد البصر خاسئا حسيرا. اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلا من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي، يا ربنا تقبل توبتي، وأغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي
واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عمن سواك وتغنينا عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم كثير الجود حسن الشيم. في بابك واقفون، في بابك واقفون، ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا كريم يا الله، يا رحيم يا الله، يا رحيم يا الله، ارحم تضرعنا إليك، ارحم سؤالنا بين يديك. اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر وتجعل الخيرة في ذلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني توكلت عليك وأسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إني استودعتك أموري كلها، فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا طيبا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء وسقم، يا من ترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما،
اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء وسقم، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد
وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة ولزوال النعم تمنت. اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة وأبطل أثرها. اللهم ابطل أثرها، اللهم رد البصر خاسئا حسيرا. اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي، يا ربنا تقبل توبتي، وأغسل حوبتي
وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عمن سواك وتغنينا عن سؤال غيرك فإنك واسع الكرم كثير الجود حسن الشيم في بابك واقفون في بابك واقفون ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا كريم يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله ارحم تضرعنا إليك ارحم سؤالنا بين يديك. اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر وتجعل الخيرة في ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم إني توكلت عليك وأسلمت أمري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إني استودعتك أموري كلها فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا طيبا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم يا من ترزق من تشاء بغير حساب.
رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء وسقم، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه،
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة ولزوال النعم تمنت. اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة، وأبطل أثرها، اللهم ابطل أثرها. اللهم رد البصر خاسئا حسيرا، اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلا من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي
يا ربنا تقبل توبتي وأغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عمن سواك وتغنينا عن سؤال غيرك فإنك واسع الكرم كثير الجود حسن الشيم في بابك واقفون في بابك واقفون ولجودك الواسع المعروف منتظرون يا كريم يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله ارحم تضرعنا إليك ارحم سؤالنا بين يديك اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر وتجعل الخيرة في ذلك إنك على كل شيء قدير اللهم إني توكلت عليك وأسلمت أمري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا اللهم إني استودعتك أموري كلها فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا طيبا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم
يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقضي حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته،
الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة ولزوال النعم تمنت، اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة وأبطل أثرها، اللهم ابطل أثرها، اللهم رد البصر خاسئا حسيرا، اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلا من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك مخبتا إليك،
أواها منيبا. رب تقبل توبتي يا ربنا تقبل توبتي، وأغسل حوبتي وأجب دعوتي، وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني، واسلل سخيمة صدري يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيضان فضلك، وقبضة من نور سلطانك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا، وتغنينا عمن سواك، وتغنينا عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم كثير الجود، حسن الشيم في بابك واقفون، في بابك واقفون، ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا كريم يا الله، يا رحيم يا الله، يا رحيم يا الله، ارحم تضرعنا إليك، ارحم سؤالنا بين يديك. اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر، وتجعل الخيرة في ذلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني توكلت عليك وأسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إني استودعتك أموري كلها، فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم ارزقني علما نافعا، ورزقا طيبا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء،
وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته،
الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة، ولزوال النعم تمنت. اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة، وأبطل أثرها. اللهم ابطل أثرها. اللهم رد البصر خاسئا حسيرا. اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلا من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألل لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا،
لك ذكارا، لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي، يا ربنا تقبل توبتي، وأغسل حوبتي وأجب دعوتي، وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني، واسلل سخيمة صدري. يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيضان فضلك، وقبضة من نور سلطانك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا، وتغنينا عمن سواك، وتغنينا عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم كثير الجود، حسن الشيم في بابك واقفون، في بابك واقفون، ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا كريم يا الله، يا رحيم يا الله، يا رحيم يا الله، ارحم تضرعنا إليك، ارحم سؤالنا بين يديك. اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر، وتجعل الخيرة في ذلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني توكلت عليك وأسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إني استودعتك أموري كلها، فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا طيبا،
ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته،
الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرج كل عين حاسدة، اللهم أخرج كل عين حاقدة، وكل نفس خبيثة مبغضة ولزوال النعم تمنت. اللهم أخرج كل عين قوية وحارة، اللهم اذهب ما حل بسببها من ألم وتعب ومرض ونكد وضيقة وأبطل أثرها. اللهم ابطل أثرها، اللهم رد البصر خاسئا حسيرا، اللهم أخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمنعت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت وما بركت. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل الخير وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علي وأن تتوب علي وتغفر لي وترحمني. اللهم ارزقنا التوفيق، اللهم ارزقنا التوفيق، وزدنا علما وعملا صالحا، واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا، وبك عمن سواك غنى وتعففا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم سخر لي خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن لي قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم في قبضتك وقلوبهم في يدك، تصرفها كيف شئت يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر بي، واهدني ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي،
رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك مخبتا إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي، يا ربنا تقبل توبتي، وأغسل حوبتي، وأجب دعوتي، وثبت حجتي، واهد قلبي، وسدد لساني، واسلل سخيمة صدري. يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيضان فضلك، وقبضة من نور سلطانك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله، ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا، وتغنينا عمن سواك، وتغنينا عن سؤال غيرك، فإنك واسع الكرم، كثير الجود، حسن الشيم، في بابك واقفون، في بابك واقفون، ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا كريم يا الله، يا رحيم يا الله، يا رحيم يا الله، ارحم تضرعنا إليك، ارحم سؤالنا بين يديك. اللهم إني أسألك أن تيسر لي هذا الأمر، وتجعل الخيرة في ذلك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني توكلت عليك، وأسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم إني استودعتك أموري كلها، فوفقني لما تحبه وترضاه يا أكرم الأكرمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم ارزقني علما نافعا،
ورزقا طيبا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي واستجب دعائي واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء وسقم. يا من ترزق من تشاء بغير حساب، يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عمن سواك. إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر البائس الفقير الذي لا يجد لكشف ما هو فيه من الذنوب إلا أنت. يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني، يا غياث أغثني. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العثرات، يا قاضي الحاجات، اقضي حاجتي، اقضي حاجتي. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين أجمعين، اقضي حاجتي وفرج كربتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته،
الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.